شعيرة اليوم شعيرة مضحكة، شعيرة الأسد التي تحدثنا عنها من قبل. تتذكرون حينما قلنا لكم أن الشيعة يزعمون أنه بعد موت الحسين رضي الله عنه بعد مقتله في كربلاء أتى أسد ليحمي جسد الحسين والأجساد التي مع الحسين، وأخذ هذا الأسد يمسك بالتراب ويلطم ويرفع التراب على وجهه، وعرضنا مثل هذه الأمور من قبل. اليوم في شاعرة الأسد قاموا بتمثيل هذا وهذه الأجساد التي قد ماتت، ويوجد رجل ينتظر حتى ينتهي الأسد وخلاص اتضايق هذا الرجل، فأخذ يقوم وهو ملفوف كأنه ميت ينظر هل انتهى الأسد أم لا، في موقف مضحك يبين أن هؤلاء ما يفعلونه ما هي إلا حركات صبيانية. شعائر حسينية أم حركات صبيانية؟